السلام. المهم بغيت نقول لكم واحد الحاجة قبل ما نبدا. بغيت نقول لكم بلي انا الفيديو هادشي اللي بغيت نقول لكم دابا déjà قلت، درت عليه فيديو، ولكن كان ازرق، وانا نشوف ونقول لا، راه لعب اليوم المنتخب، لا ما نديرو بالحمر، اصلا الفيديو علاش غادي يكون كذا؟ المهم بغيت نقول لكم، المهم قبل من اي حاجه، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم كيف ما كتعرفوا من العنوان، من خلال العنوان، باللي Coupe d'Afrique bien sûr غادي يلعب المغرب، وخصنا نشجعوه، خصنا نكونوا حاضرين، خصنا نعطيوهم شويه. المهم العام اللي فات حضرت المونديال، زعما داك الشيء دازو الاجواء زوينين في المغرب مع صحابي، الناس اللي عزنا عليا، والديا. المهم كتجمعوا، كتحس بواحد الاحساس الزوين، كتشوف كلشي غادي كيتسابق، باغي يتفرج في المغرب، باغي يشجع داك الفريق، باغي يشوفهم تيربحوا. ملي كيربح كتنوض واحد الشعور تيجي. المهم داكشي زوين زوين واعر. كنتمنى زعما نعاودو، وان شاء الله غادي نعاودو هنايا ان شاء الله في قبرص. وبغيت نشوف الاجواء كيفاش غادي يكونوا. زعما of course ما غاديش يكونوا بحال المغرب، حيت المغرب بوحدو وهنايا بوحدو، فهمت؟ هنا ما كاينش ناس بزاف مغاربه، تما كاين كلشي مغربي، كلشي كيقدر يهضر. اش كنت كنقول؟ ايه صافي، زعما الاجواء ما غاديش يكونوا بحال بحال. المهم دابا غادي نمشيو، غادي نتوجدوا. انا ما عنديش tenue صراحه، ما عندي والو، ولكن غادي نحاول نتوجد. المهم غادي ندير شي حاجة ديال المغرب بحال هكا. okay دابا غادي نبداو. والله تراني كنضحك كنضحك، حيت العام اللي فات والله تدا زوين، كنتفكر ديك الاجواء ما يتنساوش، وبالاخص كون كنا زعما تما كنتفرجوا داكشي مباشره، كل حاجة اخرى. المهم دابا غير غادي نمشط هكا هاد الحجبان، طلع من الفوق. دابا انا اكتئبت حيت ما عنديش tenue، جاني واحد الاكتئاب، تعصبت. المهم راني زدت صوت الايلاينر، غير قاديتو، ما بدلت والو، وزدت طلعت شفاري. المهم عندي هادي ديال الصديقة ديالي، المهم فيها هذا خضر وها احمر. نشوف الدراية كنديروا ليها نيري، كيفاش نديرو ليها؟ خصني تانسبيري. دابا نحاولوا، بسم الله. فيني حنك كلي راسي ندير نجمه بحال هكا ونصبغ كلشي بالحمر. صافو صافو صافي. دابا انا باش ندير poudre، ما نديروش، شنو ندير؟ ما فهمتش. دابا انا normalement خاصني ندير poudre باش تبقى، ولكن كيفاش؟ عندك تمشي ليا. ناري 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 ناري، يا رب، بسم الله. عرفتي انا شندير؟ انا مشوتي حالتي، اش داني؟ علاش مشيت؟ ونشدو هادي وندير لها بحال هكا، ويلي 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 ويلي، ونديرو بحال هكا. كنت كنضحك مش للدرجة. ويلي شنو ندير انا؟ شنو ندير؟ نسيت نشوفو في تيك توك، خاصكم تشوفو حالتي. بسم الله يا ربي. ايوا صافي، دابا لبسنا، حنا غنمشيو، واخا تعطلنا، الماتش بادي، ماتش بادي. انا الجبل كحل. علاش تجيبي بحال هكا؟ كيفاش بغيتي يبان؟ الماتش بادي ب6 دقائق دابا، وحنا بعدا غصباني غتلوحو بحال هكاك. It's okay. Moskva, Moskva, Honor. كما ترون الان رابحين ب1-0، 1-0. الصراحة باقي هو البرد، كاين البرد. حق الترجمه اش كيقولوا لي داك اللي كيهضر، ويلي فين كاين سميتو، ويلي فين كاين سميتو. المهم هذاك اللي كيهضر لنا بالتركيه والداخل كاين بالعربيه، زعما بالدارجه، بالعربيه ماشي بالدارجه، بالعربيه. داخل جيت باش نتفرج، ولكن كان داكشي مضبب هنايا احسن. اما هنايا عادي نتفرجوا فيه، كنحاولوا نفهموا. المهم هو اللعب دابا رابحين 1-0، ان شاء الله نربحوا ونشوفوا من بعد الى ماتش، زعما الماتش الموالي شنو غيديروا. تبارك الله هادو كاملين مغاربه، هادو كاملين مغاربه، كاملين مغاربه. Ve şimdi rahatladılar. Farkı ikiye çıkarttılar. 2-0. Fas. Nahili. Gol sevinci. Fas. 3-0. En-Nesyri mi? دابا 2-0، تمارك الثالث ولكن ما محسوبش، واقيلا ما محسوبش، فهمت؟ محسوبش. Oyuna girecekler. حسبوا حسبوا حسبوا، 3. Şu anda burada. انا فرحانة خوتي، واو، 3-0. دخل انستغرام نبرقو. Of course غادي يحسبوا حنا مغاربه، مغاربه، of course غيحسبوا. ان شاء الله هادشي في الماتشات الجايين ان شاء الله. علاش لا؟ هادشي الله على المغرب الله. كما تعلمون، كما ترون بأننا ربحنا تنزانيا بهدف 3-0. لنلتقي في المباراة الموالية إن شاء الله بحول الله. وديما مغرب، ديما أسود، يحيى المغرب. المهم صافي، دابا سنتلاقاو نهار الحد ان شاء الله. ان شاء الله حتى نهار الحد ندير لكم شي حاجة جديده، تابعوني. دابا حنا غادي للدار، bye bye، نتلاقاو غدا في زعما next part. وحاجه اخرى نسيت ما قلتهاش لكم، باللي الاجواء في المغرب çok çok güzel على هنا، يعني زعما زوينة على هنايا صراحه. Bien sûr غتكون زوينة حيت تما راه المغرب، مغرب ولعب المغرب، يعني غادي تكون داكشي زوين وحماسي، ماشي بحال هنا. هنا واخا كاين المغاربة ولكن في القهوة راه الا ربحوا كتسمع واه صافي، ماشي كتسمع داك واو، ما كاينش داكشي، فهمتوا؟ هاد القهوة صراحة ما عجبتنيش، غادي نحاول نشوف شي قهوة اخرى مع المغاربه، حيت داك الروح ديال المغرب تحس به بحال هكاك. تخيلوا معايا انا كنت جالسة برا، راكم شفتوني كنت جالسة برا، وداك ناري باقا ما رجعش سميتو. المهم داك اللي كيهضر بالتركيه ما تنحسش به. منين دخلت لداخل حيت شوية قالوا لي البنات صافي يلاه دخلي لداخل، حيت ما كانش كيبان لي لداخل، مشيت باش ندير ما كانش كيبان لي، مشيت دخلت لداخل واخا ما تيبانش ليا ولكن كنسمع هذاك تيهضر بالدارجة بحال هكاك وانا حكيمي هكا تنحس بيه، فهمتوا؟ صافي المرة الجاية نقلب على شي قهوة اخرى ونشوف زعما comparer بيناتهم. السلام. المهم دابا هذا الماتش الثاني مع كونغو. المهم دابا انا عيانه ومعطله بنص ساعة تقريبا، نص ساعه. والجيران فوق مني، تحت مني، هابطوا كنسمعهم تيغوتوا، ما عرفتش اش واقع. المهم دابا حنا يلاه غاديين، معطلين نص ساعة دابا، يلا غادي نمشي نشوف. وبدلنا حق القهوة، ما غنمشيوش القهوة اللي مشينا هذاك النهار، غنمشيو وحدة أخرى، يلا غادي نمشيو لها. و بقاو معايا نوريكم عاوتاني كيفاش غادي يدوز هادشي، ونشوفوا ان شاء الله يربحوا عاوتاني ان شاء الله. المهم دابا انا وصلت للقهوة ولقيتهم رابحين 1-0، 1-0. Of course المغرب هذا. المهم فتوني عطاتو ليا الصديقة ديالي و صافي اوريو غناخدو، زعما غنصرفو صافي. ويلي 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 ويلي. المهم دابا داز الشوط الاول، نشوفو الشوط الثاني. عبد الرحمن، عبد الرحمن، هذا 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 وعيت عبد الرحمن هذا. تعادل تعادل، ولا شي مشكل. واخر الاخبار عند الرفيسه، كاين الرفيسه، غنوري لكم. الرفيسه خاصها تبان لي مرقه، شوف. بحال دابا كاين الرفيسه، يلا جبد، حط حط حل حل، ما تخافش ما تخافش. بسم الله الله. ويلي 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 ويلي. ما كاينش معايا. ايوا الاخوان، ممكن نبان لكم بالاحمر. المهم حنا زعما تفرجنا صراحة في ديك القهوة وكانت زوينة صراحة ديك القهوه، حبيتها فنه، هي اللي غنبقاو نمشيو ليها. كان اجواء ناضي، كتحس بالمغرب. هذيك القهوة الزوينة نبقى ديما نمشي لها. ما بغيتش نصوركم الناس، داكشي راك عارفين، زعما كاين اللي ما بغى زعما يتصور شي حاجه، نحاول زعما اصلا حنا جالسين قدام. المهم المرة الجاية نحاول نوريكم، واخا كان تعادل ماشي مشكل. نهار الاربعاء عاوتاني ونتلاقاو، bye. المهم اخوان، حنايا موجودين باش نمشيو نتفرجوا في الماتش الثالث مع التوني، ضروري حنايا موجودين. المهم ال vibe ديال المروك صافي الطاقية، عندنا الشتا كتصب. غنمشيو لنفس القهوة اللي كنا مشينا تفرجنا فيها مؤخرا حيت زوينه. ما عرفتش كنبان بحال هكا حيت الفيد سميتو الضو. المهم صافي، يلا ملي نوصلو تما غنوريكم الاجواء داكشي. ان شاء الله نربحو ونتاهلوا ان شاء الله بحول الله. لا لا، واش اهم؟ ما عرفتش، هادشي دوخني صراحه، مابقاش فاهمه شنو تاهلوا ولا ما تاهلناش. تمحورة ورفع ياسين بالبوكس، ياسين يقطع ديال الكرة. الاجواء اليوم ساقلين، هدوء تام، هدوء الهدوء. غنخسروا، اش قلتي نتوما؟ اسي شنو قلتي نتيا؟ غنخسروا ولا غنربحوا ولا تعادل؟ غيتعادلوا. انت حنا غنربحوا بطبيعة الحال. اللي مورانا كيغوت، ما عرفتش معاه ولا معانا. هزة مساكن صفقوا معانا، هذو مورايا واش كيصفقوا ولا لا كيصفقوا مساكن. ايه والله، كنت انا في الاول تتعامل مع زامبيا، مساكن صدقوا تيشجعوا المغرب، واو حبيتهم. 1-0 دابا، ان شاء الله 2-0. يا ريحة الشيك ديال ال strawberry خايب. ها درناها. يا ربي، دابا نوريكم اخباركم. القهوة خاويه، قهوة خاوية ماشي بحال اخر ماتش مع كونغو. والاجواء صافي ماشي بحال ديك النهار، ديك النهار كان زوين. دابا عرفتي كالمين جالسين هكا غير بوحديتنا، ما كاينش المغاربة بزاف، قلال. غير هاد العوازه فرحانين اكثر منا، ولكن كان غير تما الماتش طويل غيدوز، حطوا لينا ركليه. دابا وقت الليل جاي غدا الصحة. اخوان، 1-0. ما عرفت دابا غنكمل ندير لكم زعما لكم هذا الفيديو ديال الماتشات مع المغرب ولا لا، تنفكر. المهم بعدا ربحنا 1-0، ان شاء الله نكملوا الشيء. الاخوان، المهم بغيت نقول لكم بلي راه كنتفرج دابا في المنتخب ولكن من الدار، حيت عندنا العاصفة وعندنا الرعد وعندنا داكشي. و قالوا لنا ما نخرج زعما من ديورنا وداك الشيء. دابا كنتفرجوا من الدار ورابحين ب1-0 مع South Africa، 1-0 رابحين. المهم انا نوريكم زعما الاجواء عندي في الدار كي دايره، غير بوحدي وشتو البرد. مزراوي، عالية يا مزراوي، عالية يا مزراوي، عالية يا مزراوي، وبعيدة يا مزراوي إلى ضربة مرمى، بينما الكعبي يستعد للدخول. آه ربي يا ربي، غادي نموت يا ربي. خسرنا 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 2-0، خسرنا جوج. لا هي جاية آسيا. المهم الاخوان، ماشي مشكل، الى خسرنا ما تكونش داك شعري curly. المهم راه صايبته، صافي عادي، راه كورة هادي عادي. المهم كاس كدير المغرب باش نختموا الفيديو بالمغرب. الاجواء لا علاقة زعما بالمغرب وهنايا، اختلاف شاسع، اختلاف كبير. كنبغي غير نقول زعما الناس اللي في بلادهم وداك الشيء، اي فرصة جاتهم يستغلوها، تكون خايبة تكون زوينه، حيت من بعد غيبقاو يتفكروا داكشي. normal الواحد ي profiter في الحاجة من حدو عند دوك الفرص. المهم صافي، نعوض الربح ولا الخسارة نعوضوها في سميتو في 2030، ياكو 2030، ان شاء الله نربحو، نعيشو ديك الفرحة عاوتاني. نقول لكم سلامه، نتلاقاو في فيديو ان شاء الله. واللي عنده شي سؤال ولا شي حاجة على زعما على قبرص داكشي، حيت كيجيوني ميساجات، شي حد مني يقول لي زعما يبغى يسولني، يجيني بحال هكا يقول لي بغيت نسولك على قبرص، انا نخلي لكم انستغرام هنايا حيت شحال حد يسولني عليه، حيت شي واحد كيصيفطوا الناس زعما ميساجات غير باغيين يهضروا، ماشي على قبرص، زعما هضر لكم زعما en général. تيبغيو يهضروا ما تنجاوبهمش. يعني الا كانوا زعما عندكم اسئلة على قبرص، قولوا لي زعما على قبرص، فانا اللي غادي نجاوبكم، انا اكيده. المهم بزوات وديما مغرب.